يا بني إسرائيل اذكروا يا بني إسرائيل اذكروا را को लंबा करो ना إسرائيل اذكروا إسرائيل اذكروا نعمتي التي نعمتي التي मत करें نعمتي التي نعمتي التي أنعمت أنعمت عليكم عليكم وأني وأني فضلتكم فضلتكم على العالمين على العالمين واتقوا واتقوا يوما لا تجزي يوما لا تجزي نفس عن نفس نفس عن نفس عن نفس شيئا عن نفس شيئا ولا يقبل ولا يقبل منها منها شفاعة شفاعة ولا يؤخذ ولا يؤخذ يؤخذ منها عدل عدل ولا هم ولا هم ينصرون ينصرون وإذ نجيناكم وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون